Salut à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Donc, dans cette vidéo, je vais vous compléter la dernière partie des péripéties. C'est la troisième péripétie qu'on a dans cette nouvelle au chant. Donc, comme d'habitude, je vais vous lire et après, je vais vous expliquer en darija dialectal. On n'entendait plus du tout parler du petit Jean Valin. Les parents, chaque mois, allaient toucher leurs 100 ou 20 francs chez le notaire. Et ils étaient fâchés avec leurs voisins parce que la mère Tuvache les agonisait d'ignominie, répétant sans cesse de porte en porte qu'il fallait être dénaturé pour vendre son enfant, que c'était une horreur, une saleté, une corromperie. Et parfois il prenait en ses bras son charlot avec ostentation, lui criant comme s'il eût compris. Je t'ai pas vendu, mais je t'ai pas vendu mon petit haut. Je vends pas mes enfants, mes enfants, mais je suis pas riche, mais vends pas mes enfants. Et pendant des années et encore des années, se fait ainsi chaque jour, des allusions grossières qui étaient vociférées devant la porte, de façon à entrer dans la maison voisine. La mère Tuvache avait fini par se croire supérieure à toute la contrée parce qu'elle n'avait pas vendu Charlot. Et ceux qui parlaient d'elle disaient غادي نشرح لكم هاد لابارتي هادي ومن بعد نكمل. هذا هو اخر جزء في لي بيريبيسي. عندنا ثلاثه ديال لي بيريبيسي. كنت قلت لكم الاولى هي لا نيغوسياسيون انتر لي فالان اي لي انتر لي تيفاش اي لي دوبيار. اللي هنايا لي دوبيار ما قدروش يقنعوا لي تيفاش انهم يعطيو لهم ولدهم الصغير اللي سميتو شارلو. من بعد دازو عند الجيران ديال لي تيفاش اللي سميتهم لي فالان وقدروا انهم يقنعوهم باش انهم يتبناو دادوبتي لور بيتي فيس اللي سميتو جون. الوغ من بعد هادشي كامل ما بقاوش اون نونطوندي بلو دي تو بارلي دو بيتي جون فالان. ما بقى حتى واحد كيهضر على هاد جون فالان اللي هو ولد لي فالان اللي داتو مدام ديبيغي مسيو ديبيغي اللي تكفلوا به. والوالدين ديالو كل شهر كانوا كيمشيو لعند النوطير وكياخدوا ديك 120 فرنك اللي كانوا وعدوهم بها لي دوبيار. ولكن il était fâché avec leurs voisins. ولكن كانوا معصبين من الجيران ديالهم لان الام تيفاش الجاره ديالهم مدام تيفاش دائما كانت كتسبهم وكتشتمهم. alors répétant sans cesse de porte en porte. ما كانش كتحبس من دار لدار من باب لباب كتبقى تعاود نفس الهضره وكتقول ان انسان ما يمكنش يكون طبيعي. سي il fallait être dénaturé. تكون غير طبيعي باش انك تبيع ابن ديالك. que c'était une horreur. هادشي مقزز، هادشي خايب، هادشي سالتي، هادشي وسخ، هادشي فساد. ان بنادم خصو يكون فاسد باش يقدر يبيع ولده. et parfois elle prenait en ses bras بخطرة كانت كتهز بين دراعها سون شارلو ولدها اللي سميتو شارلو avec ostentation بافتخار وكتبغي تبينو قدام الاخرين لوي كريون وكتقول لولدها كوم سي لو كومبري بحال زعما كيفهمها هو مازال صغير ديك الساعه فاش كتهزو كتقول j'ai pas vendu je t'ai pas vendu انا ما بعتكش mais je t'ai pas vendu انا ما بعتكش mon petit yo الصغيور ديالي je vends pas mes enfants ما كنبيعش انا ولادي mais je suis pas riche انا ماشي غنيه ولكن ما نبيعش ولادي. لاحظوا هنايا الكاتب في الاول كيفاش كان كيكتب يعني فرونسي عاديه. لاحظوا ملي بدات كتهضر هي مع ولدها كيفاش ولا كيكتب je t'ai pas vendu mais je t'ai pas vendu. حذف بزاف ديال لي لتر باش كيبين الناس العربيه كيفاش كيهضروا في العربيه. يدو ديك الاو ما كينطقوهاش بحال جو نو تي با ديك لا نيغاسيون ديك ان ديال لا نيغاسيون ما كيخليوهاش في النطق ديالهم باش تعرفوا كيفاش كيهضروا الناس العربيه في فرنسا. راه ما كيهضروش بذاك الطريقه اللي كتقراو نتوما. اي بوندون من بعد سنين وسنين دي زاني اونكور دي زاني سو في انسي شاك جو كل نهار كانت كتشتم هذيك الجيران ديالها كدير دي زاليزيون غروسيير. كانت كتنمم عليهم كانت كتهضر عليهم قبيح خايب كاع و بجهد باش ان الجيران الاخرين يسمعوا الهضره اللي كتهضر عليهم قبيحه.
براسها انها احسن من الناس الاخرين، احسن من كاع الناس اللي كاينين في الباديه ديالها، لحقاش هي ما باعتش ولدها، والناس كانوا كيقولوا عليها. هادشي اللي غنقرا عليكم دابا من بعد نترجمه لكم بالدارجه كما درت. Et ceux qui parlaient d'elle, les كيهضروا عليها كيقولوا disaient c'est ben que c'était engageant, c'est égal et sa conduite comme une bonne mère. On l'a cité et Charlot, qui prenait 18 ans, élevé dans cette idée qu'on lui répétait sans répit, se jugeait lui-même supérieur à ses camarades parce qu'on ne l'avait pas vendu. Les Valins vivotaient à leur aise grâce à la pension, la fureur inapaisable des Tuvaches, restée misérable, venait de là. Leur fils aîné partit au service. Le second mourut. Charles resta seul à peine avec le vieux père pour nourrir la mère et deux autres sœurs cadettes qu'il avait. هنا صافي كتسالي لا ديرنيير بيريبيسي، كيساليو لي بيريبيسي كاملين. الناس كانوا كيهضروا عليها كيقولوا هادشي اللي درت مزيان وتصرفت يعني كأم جيدة، انها une bonne mère، يعني ما باعتش ودا c'est une bonne conduite. اوكي اون لا سيتي اي شارلو كيقول من بعد ما دار شارلو من بعد اللي هو ولد لي تيفاش اللي ما بغاوش يبيعوه، من بعد ما دار 18 سنه ترسخات له في الذهن ديالو ديك الفكره ديال لانه كانوا دائما كيعاودوها له في راسو، كانوا بيغيبيتي سون ريبي اللي كانوا كيعاودوها له بدون انقطاع، انه سجوج انه احسن من قاع الزملاء ديالو، احسن من الناس اللي قاعد ساكن، احسن من الاقران ديالو في القبيله في الفيلاج، باسكو نو لافي با فوندي لانه ما باعوش. لي فالان كانوا كيعيشوا فيفوتي هنا في لامبارفي الوغيز، كانوا كيعيشوا باريحيه وكانوا كيعيشوا مزيان غراس لا بونسيون، بفضل داك الاجر اللي كانوا كيتلقاوه دائما من لي دوبيير، داك الاجر المادي اللي كانوا كيشدوه كل شهر، ولا كيعيشوا احسن من لي تيفاش. الحالة المزرية لا فيغور انابيزابل ديال لي تيفاش دائما هما عايشين في البؤس، وديك الحاله اللي كانوا ديك الحاله ديال ما مرتاحينش نفسيا، حقاش كيشوفوا الاخرين عايشين احسن منهم وحقاش هما بقاو في البؤس. alors leur fils aîné ولد لي تيفاش الكبير مشى للخدمه العسكريه il partit au service ولو second mourut، والولد اللي موراه مات. شارلو اللي هو صغر منهم غيستا سولا بيني افيك لو فيو بير، شارلو بقى غير هو الوحيد اللي كان كيعاون الاب ديالو بور نوريغ لا مير، باش يقدر انه يعيش مو اي لي دو زوتر سور كاديت كي لافي، وجوج خواتاتو اللي كانوا صغر منه. الوغ هانتوما فهمتوا القصه علاش كتهضر هنايا في لي بيريبيسي. من بعد ما بقيناوش كيسمعوا حتى شي حاجه على الابن جون، لي فالان كانوا كيشدوا كل شهر الفلوس ديالهم كما وعدهم لي دوبيير، ولاو كيعيشوا مرتاحين. ولكن مدام تيفاش ما سكتاش ودائما كانت كتسبهم وكتنمم عليهم في القبيله. لاحظوا ان اللي بغيتكم تلاحظوا هما الطريقه اللي كان كيكتب بها الكاتب هنا في القصه، وانه كان كيكتب اون لونغ اللي هي كورونت في الاول، ومن بعد ملي كيدخل في الديالوج ديال هاد الناس اللي هما من القريه، لو ديالوج ديالهم اولا الهضره اللي كيقولوها كيكتب طريقه واحده اخرى. هذاك لو لونغاج سي ان لونغاج فولغار، ولا نقدروا نقول ماشي فولغار ولكن فاميلي يعني الناس هكا كيهضروا الناس في العربيه بصفه عامه. دونك مازال غادي ان شاء الله غندير لكم لاناليز ديال هذا التكست ديال شاك بارتي، ولكن من بعد ما نحط لا فيسيل الناس الادبيين حيت شنا مهم. غنحاول انني نسرع في هذا الفيديو، غنبقى نحاول نحط لكم بزاف ديال لي فيديو في النهار ان شاء الله. الله كنتمنى انكم دائما تشجعوا القناه، كليكيو على جيم و ابونيفو اللي ما مشتركش يشترك. حاولوا انكم تتبعوا، يعني ملي تجيو تبقاو تسمعوا لا فيديو تبقاو تحطوا الكتاب حداكم وقراو في نفس الوقت. اللي عنده مشكل في القراءه واللي ما عندوش مزيان، كنتمنى انكم تحطوا كومونتير فين وصلتوا بالضبط بالنسبه لهاد اوشون هذيك فين وصلتوا في المقرر.
شكرا، et à bientôt.